يا l'équipe، السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا bien، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا بصحة جيده. اليوم راح نحكوا على واحد الحاجه، على بالي بلي كاع تعرفوها mais كاع ما تعرفوهاش، اللي هو l'anime تاع تسوباسا، اللي هو كابتن ماجد بالعربيه. mais est-ce que على بالكم على سماوه كابتن ماجد؟ سماوه كابتن ماجد على جال باش يكرموا واحد الاسطورة السعودية اللي هو عبد الله ماجد، وهذا كان joueur في l'équipe nationale تاع السعودي بكري. هذا عبد الله ماجد زاد في 1958. اي الطفل كي كبر شوية déplaça مع باباه سنة 1977، déplaça للرياض. باباه كان عضو في نادي فريق النصر. خاوتي، وين راه يلعب رونالدو دوكا؟ et ben دخل ماجد يتعلم يلعب بالون، يبدا من تما المشوار تاعو. كي كبر ماجد وفينا الحكاية منا خوتي، ولا هو اعظم لاعب في تاريخ السعودية كاع. خوتي، السعوديين يعتبروا هذا عبد الله ماجد افضل لاعب في تاريخ الدوري السعودي، وقيل رونالدو ما عندوش بلاصة يا خوتي، parce que دا لقب هداف الدوري six fois consécutif. خوتي، زيد السيد اكثر لاعب سجل في تاريخ الدوري، خوتي، ماركا 189 but. المسيرة تاع عبد الله ماجد هذايا دامت 22 سنه، خوتي، 22 سنة والسيد يحطم في الارقام. انا نقول لكم السيد اسطورة خوتي، انا ما كنتش نعرفه من نهار حوست عليه، صح اسطوره. دوك نقول لكم بعض الانجازات تاعو. الحاجة الاولى اللي نحكي لكم عليها، من 1978 ل 1994، هاد la durée كامل jamais نحاوه من la liste تاع l'équipe nationale. ماشي غير هذا، السيد jamais ريح في ال banc de touche، ما كانش remplaçant خوتي، يريح في البون غير كي يكون مبليسي، الله غالب، sinon هكاك وكانوا حابين يدخلوه يلعب. هاد الارقام الفردية تاع ال joueur يا خوتي ولا غير ما قدرتش نحفظهم، نعطيهم لكم، راني كاتبهم. الحاجة الاولى، افضل لاعب في تاريخ اسيا 1984، اكثر لاعب يسجل في تاريخ الدوري 189، اكثر لاعب يسجل في البطولة السعودية 240 هدف، هداف الدوري السعودي ست خطرات، هداف كاس الخليج 1982، هداف بطوله كاس 2,000 years later. نزيد لكم حاجة اللي شغل دوختني، قال لك عنده هذا عبد الله ماجد اكبر قفزه في تاريخ كره القدم. السيد طلع 3.2 متر. خاوتي، شكون يجي موراه؟ كريستيانو رونالدو. المفيد، زدت حوست شويه، لقيت بلي عنده بعض الارقام القياسيه. قال لك الهداف التاريخي للمنتخب 92 هدف، هداف بطوله مجلس التعاون، خاوتي تاع السعودية دوك عندهم التعاون، الوحده، الامل، بطوله المطلقات، شغل عندهم هاد العفايس، ما بلا ما نقول لكم السيد كان شيكور فيهم كاع. خاوتي، الحاجة ال nécessaire هي كان اكثر لاعب سعودي سجل في البطولات العالمية ولا في تصفية البطولات العالميه، تسمى على بالكم les éliminatoires تاع coupe du monde كدا منا، ب 31 هدف. المفيد، دخلوا ضربوا طلع عليه، وهذه هي l'histoire تاع كابتن ماجد، كيف حتى سماوه كابتن ماجد. j'espère تكون عجبتكم. اذا عجبتكم la vidéo ما تنساوش تخليو رايكم في commentaire، واذا عندكم حكاية واحدة اخرى ما على باليش خليوها هنا في commentaire. abonnez خوتي، partagez la vidéo مع اصحابكم. تلاقاو المرة الجايه، peace out.